اعطيني ودنك في هالخبر. في ال week-end appartement في ال Lac، الجيران تشكيت برشا، حس فيه وحفله برشا ماشي وجاي. هما عندهم مده وعينيهم على l'appartement هذاك. تصير عليه une descente، يلقاو فما des jeunes يكونسوميو من هوني ومن غادي. في البحث يعطيو الصحيح، يعطيو شكون المروج اللي ياخذ من عنده، يمشيو له للدار. شكون يطلع المروج؟ يطلع طبيب، يطلع طبيب. Malheureusement انا نحبهم راهو الطب، مش معناها جبدنا طبيب معناها كلهم خايبين، jamais de la vie. قاعدين نسمعوا برشا طب اليوم قاعدين داخلين في شبكات نتاع يروجوا ويتاجروا في المخدرات. قريت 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 باش تداوي العباد، تطلع انت تبيع في السموم لصغيراتنا. مش عيب عليك؟ عيب عليك.